Not ready to die, not yet. Hi guys. Hi يا جماعة، صدمتكم صح؟ مو متمكيجة ولا مسوية ولا شيء. شيء بس انه شيء يعني قلت ابطل وجهي نايم. اليوم يعني بعد يومين ما خذيت فيه nap، يعني ما نمت نومة العصر، اليوم نمت فقمت مو مستوعبة ولا شيء. ويثبت عقولكم اللي على الفاضي موجودة. Miss you more ديما، أنا بعد أحبك وايد عمري، شكرا الله يحفظك. أنتي بعد قاعد طالع مسلسل أمي دلال والعيال. عاد أمي شافت حلقة اليوم، أنا ما شفت. لايفات بدوني أتوقع مو لازم أكمل يعني. إيه أنتي كل طلعاتك بدوني، زعلانة أنا لا تكلميني. أول مرة أدش البث. أوف أوف. ما حسيتكم قاعدين لأن اليوم weekend، فقلت أجرب حظي وبطل live. أبي القاري نرفزني، شلون القاري سوى كذي بيدي. يلا كشتة أوف، يلا والله فوقه حيل فوقه. Miss you رهف، أنا شوق miss you more. خشمك أحمر ليش؟ ما أدري والله، هالمرة أنا مو حاطة مكياج يعني صدق وجهي فلتر الحين. واحدة بواحدة والبادي أظلم. كنا قاعد يردون عليك البنات عندي بال live. فواز، ايش في فواز؟ يرهف كل خميس ويمعة في live. أنا لاحظت إن أنا قاعد أبطل بال weekend أحسن، يعني ودي أقول زعل ويعل بس ما يصير. قوليها، بتقول ما ردت، بتقولينها بواتساب أو تقولينها بوجهي، so عادي يعني. Not ready to die, not yet. Pull me out the train wreck. Pull me out. كم عمرك؟ تعبت وانا اقول عمري 2.5 والناس ما قاعد تصدق. ابي وجهي شلون شي بطلت live انا؟ صدق حدي بس صدق نفسيتي تعبانه صدق. انا ما كنت نايمه، انا قعدت وطلعت بالقاري بس still نايمه، بس مو مشكله عادي يعني. ميك اب مو حاطه يعني، قلت دام انه ما طلعت ليش شو اسمه ليش احط ميك اب؟ وانا وايد اقط على الناس اللي تمكيج وتكشخ وتروح بالقاري. ايش فيك؟ شنو فيني؟ قاري. شوفي الربع شنو؟ ونطلع كشتة تم. لا الصورة اللي حطيتها أمس بسناب وايد ناس عبالهم إن هذه كشتة أنا مسويتها من صدقكم. تدرون لو في كذي والله العظيم والله ما راح تشوفون وجهي بالديرة، يعني راح أجيب كرفان وأنام بالكشتة هذه اللي هناك. وجهي نوم إيه أدري يعني. لك يخرب بيتك شو حبيتك. نطلع كشتة حتى ملامح التعب حلوة عليك يا الله. ماما دلال ترى شهد فاتحة live. لا أقوله حق أمي الصجية تذبحني. لا أنا ما صدقت إن والدتك الكشتة. وايد ناس داشين علي wow وين وشلون، كان أقول لهم من صدقكم؟ انا راح يكون عندي كذي وحطيت الصورة؟ لا. بس والله هذا كان موضوع اليوم. ابي ما ادري ليش مبطله live. سكي ال live وردي بطلي. ليش؟ ليش؟ شنو تبي تسوين؟ قاري يعني سيكل يعني دراجة، صح؟ ايوه. الدنيا حلوة وحسني بنعيشها واحنا يا ناس عايشين ننسى اللي فاتنا. ابي الاغنية حيل معلقة وتذكرت سبب، فهمت. ابي وجهي نوم. ان شاء الله لو عندك الكشتة كان اليوم عندك انا. صدقوني اذا بسوي كشتة يمكن ما اصور بعد، لان راح اكون حيل مستانسة بالاجواء. ان انا متعودة هالحزة دايما نكشت يعني، بس انا ما قعدت اضبط للاسف. تمنيت اسمك بالمسلسل شوق. تخيلوا يسموني نغم. وين البنات اليوم من غير شر؟ ندى. ندى قاعدة مع امي، وروان موجودة. موجودة مو موجودة روان. فوق تحت، فحقاري هي هم فوق تحت، بس انه صعبة يعني ضيج. وشلون بلف القاري فوق تحت يعني؟ okay عارفة الفه بس انه مو فهمتوا. المهم شيخة راحت يعني خلاص بس وصلت كملت هي. لولو حست ان انا ما راح اقدر اخذ اللفة كان توقف. ما مداني اكمل سالفة. ليش قاعد تضحكون؟ قاعد توتروني. انزين في سيارة جاية، يعني في سيارة جاية وانا بلف اللفة، ف انا متوترة من اللفة وسيارة جاية، كان اتوتر زيادة، فصار كله stress ب stress. فقلت انا بلف اللفة واللي يصير يصير. فلولو لفت وانطرتني عند اللفة بالضبط، يعني هي اول ما لفت كانت تسفط القاري، ناطرتني. توني بحرك القاري، انا حاولت اطق brake، مسكت هذيل اللي قدام، ما قاعد يوقف القاري، ما قاعد يوقف نهائيا، ما قاعد يوقف. فقلت خلاص انه لان هي نازله فالقاري نازل. المهم قلت انا بلف اللي يصير يصير، كان الف الف ابي الف، السياره لفت معاي. فحطوا نفسكم مكاني، والله صدق حطوا نفسكم مكاني. سياره بتلف وانا بلف، المفروض السياره تحترم انه في قاري في بنيه بتلف، قاعد يلفون معاي. يعني اذا انا لفيت اللفه وصرت كذي راح اطق بالسياره وراح اموت. فقلت انا رهف لازم تنقذين ماكو، تنقذين الموقف. شنو سويت؟ قلت ادعم الرصيف ولا ادعم السياره، وصار اللي صار. قاعد اخذ اللفه، بطق brake، ما قاعد يطق brake. رهف وين هي؟ رهف بالرصيف. والله لا يعني صدق لا، يعني كان الموقف جدا محرج، plus ان اللي بالسياره كلهم يعرفوني، اللي بالسياره كلهم يعرفوني. تدرون شنو يعني؟ يعني انا من كثر ما انا انحرجت سويت طالعت تحت وقلت حق لولو ردي لي. هي قدامي بس شويه، قلت لها ردي لي. يعني لا القاري قاعد يسبب لي ازمه ترى، يعني لا يغركم ان انا اصور القاري ما قاعد يصير معي شيء، لا قاعد يصير معي مواقف، بس ما قاعد اقول. يعني انا الدعمه دعمت هي، يعني انا قاعد اقول الحمد لله انه شنو، انا جت على دعمه مو طيحه، لو طيحه كان صار مسخره اكثر، بس ان دعمه شي. يعني انا سياره لما تدعم شو يصير؟ تروح قدام وترد، فهذا اللي صار بالقاري، شي صار كذي ورد، فمسكته، فانا ما طحت، بس انا كانت دعمه. فقالوا لي تعورتي، كان اقول لهم ما احس انه في شيء. مشيت شويه بلشت احس بعوار بريلي من هني هالصوب، ريلي كلها شبت علي. كان ارد البيت انام اقعد، ريلي كلها ازرق، ريلي كلها لون ازرق على بنفسجي، امس ماكو شيء. فصارت اصابه للاسف، عشان شي انا امس ما طلعت بالقاري. اليوم عوضت الموضوع، بس اليوم انا عوضت الموضوع حدي تعبانه. شو السالفه؟ السالفه حدها خايسه فما له داعي نعيدها. فبس الحمد لله اللي مشوا معاي مشوا معاي، اللي ما مشوا خلاص يمشون. بس والله كنت لازم اقول حق احد السالفه لان حدي انحرجت صدق صدق صدق. ايش دعوه ازرق؟ يعني حطي نفسك مكاني، انا قاعد اقول عن نفسي ايش دعوه ازرق، لانه ما صار شيء، انا ما حسيت بشيء. يعني تخيلي انت عرفتي اللي طيحه مثلا او دعمه وتقولين ما تعورت لان ما تكوني حاسه بشيء. انا هذا اللي صار فيني، ارد البيت انام اقعد ليش ازرق؟ شنو فيه؟ يعني هذه هي الكدمه اللي يقول لك يبلش العوار بعدين، مو حزتها. لا لا تخلين قاريك عندي، تكفى. لا، اليوم كلمة رفيجتي قلت لها أخاف من هذا اللي صار، والله قاعد يطلع صوت القاري، خاف صار في شيء مسكين. بس والله أنا حرمت أروح عند نفس اللفة، يعني اليوم والله العظيم اللفة قاعد تصير على يميني، ما قاعد أروح صوبها نهائيا. هو مردي راح أكبر وأنسى، بس إنه لا ننسى ان السيارة كلهم كانوا يعرفوني، كل اللي بالسيارة كانوا يعرفوني، فهذا اكثر شيء محرج بالسالفة. يعني عادي لو طايحة بين رفيجاتي يبقى بالطقاق، بالعكس راح يصير ضحك وراح نصور وعادي. معاناة القاري وايد معاناة حياتي. يعني صدق اذا ما تعرفين لا تطلعين بروحك. الا توتر اللفة صدق. اللي بيون ما راح اقول مكان، هو كنت بفلص خلاص خلاص. اللي يطلعون قاري لا تلفون فوق تحت. قاري بيرجعون الحظر، خير يرجعونه عندي قاري. لا ما اتوقع متعمدين، حرام. لا هم يعني قاعد يلفون لان الاولويه حق السياره بالعقل، يعني انا اللي بكل ثقه قاعد امشي بالقاري بالشارع، المفروض احنا رصيف او انه مكان حق قواري، بس احنا ما عندنا مكان حق قواري، يعني انه شي street حق قواري، شارع قواري ماكو، فالاولويه حق السياره. بس انه هو وترني، يعني اشو انه ما دعمت سيارته، اذا دعمت رصيف وكذي صار فيني. بس حقه ما باركتي حق هيثم، باركت له وكلمته وقلت له مبروك، وقال لي عقبالك ان شاء الله. الله لا يقول، لا انا قلت الله لا يقول، هو ما قال كذي. بعدين ليش ما تسلم داش تزف؟ كلهم كانوا قاعد يطالعون حبايبي، بكل ثقة كانوا منزلين الجام، فكل اللي بالسيارة قاعد يطالعون. مبروك ابو هيثم. بس عبد الله هيثم اليوم تم عقد قرانه، ما اعرف اقولها يعني بصير رسمية اكيد. ايه اكبتر لك الشات بعد يصير اكون رفيجتك. ايه صيري، بس راح تعانين. في مسلسل امر اخلاء جزء ثاني ما اتوقع، ما ادري، لا تسألوني والله لان صدق انا ما ادري. Not ready to die, not yet. Pull me up the train. بس داش كذي تقول بس قاري يعني دراجة. متى دش عليكم هزيم وما زف؟ في فلتر. اي انا حاطه فلتر لان وجهي كلش مو okay اليوم. الله يلا عشان افتك شب. صيروا رفيجاتي حبايبي لان رفيجاتي ما يحبوني. اي قاعد قط نغزة عليك يا فلانة. لا لا guys احب رهف وحبني. الفلتر غيريه، لا please، هذا الشيء الوحيد اللي لا تطلبونه مني اليوم لين اخلص ال live. You know نورا خلصي جدولك الخايس لان لازم اروح اقص شعري. يلا انتي اللي مأخرتني. قاري يعني دراجة صار لي سنة اقول. وين جزاع؟ ما ادري والله. حبتهم القرادة. اوف ليش؟ بلشت قطات. لا ما اعرف هالاسم. زين حبايبي سألوا لأنه طاح الإيقاع فما نبي نطيحه، نبي شي يكون فوق. سألوا شنو حابين تعرفون، شنو عندكم سوالف نسولف فيها اليوم بال live. تعالي بيتنا على الغدا. اوف مرة واحدة. يلا وين بيتكم؟ ال reaction اللي بعده عن القاري وانتهينا. انتي account ك حده قوي. رفيجات شلون ما يحبون، شفتي شلون؟ يقول لك الشيء الحلو لما يصير بيد الناس يصير مو حلو. هذا تأليفي وكتابتي. هو في شيء كذي بس إن أنا زدت عليه بهارات. لا تقصينه، أنتي بتنامين تقومين تلقيني قصته. كا يوم السبت تحلفين؟ لأنه والله يا نورة إذا ما قصيت شعري السبت والله راح أبطل live أقول لهم نورة ما وفت بالوعد. و plus انك داشه ال live من account ك، يعني الله يعينك على اللي راح يصير عندك بال direct. انتي ممثلة؟ انا ضايفة من تيك توك. انت الهزيم؟ خلاص هزيم، دمي صاير خايس اونلاين ونومة خايسة ونومة عصر، ف ما راح اقدر امشي. نبي فعاليات، طفش البث بيصير. قاعد اقول لكم سألوا وسووا اي شيء، لانه بس وايد شو اسمه. كل account اتكم قوية. نعم، شنو في؟ والله العظيم كل account اتكم قوية. والله عندي فقرة دايما قبل لا انام ادش على ال tag او ال tag اللي عندي بال account واحط لكم كلكم like ات. اذا نورة ما ودتك انا راح اوديك، ايش رايك؟ بس الله guys، بقص شعري بعد، بس الوعد يوم السبت نطلع قواري. بقص شعري، شكو قواري؟ بس عيل okay تم، بس بدون اصابات please. بأي بيتكم بدبي؟ بالقاري راح اجيكم. لا تدشون بالسياسة ب live ي please. من صدقكم؟ لهالدرجة ماكو سالفة؟ انتي بالمسلسلات قصيرة حيل، كم طولك؟ 100 شي و50، بس ما ادري كم. تصدقون عاد انا ولا مرة شفت كم طولي، بس كنت اقارن طولي بطول البنات وأألف. الله، دراهم وحلاوة شي، يعني نون نفس نون بالكويت. والله ادري راح اقصه، يعني خلينا نتخيل مع بعض، راح ابطل live كذي شعري. Hi guys، so قصيت شعري، حدي غبية. خلاص لهني ليه؟ انا بروح الصالون واقول لها قصي اللي تبينه، سوي اللي تبينه. اي اكيد احب لدهراب. وين المكان اللي تروحين له بالقاري؟ صوب بيتنا يعني ما اوخر. انتو ايش فيكم صدقتوا ان القاري سيارة؟ اي هذا موضوع لازم نسولف عنه. ليش دورك بأمي دلال والعيال اكبر منك؟ يا جماعة الدور مو كبير، انزين. دوري انا بنية بالثانوية نفس عمري بالصج. احنا شنو نبي نوصل؟ نبي نوصل ان جاسم حاب شهد لسبب واحد، ان هي بنية صغيرة للحين ما شافت شيء، ما حبت، ما تعرف حق هالسوالف، ما تعرف حق relationships وهالسوالف وكذي. فهو يبي شهد مو عشان يحبها وتحبه، هو اللي يحبها، هي ما تحبه للحين ما تدري عنه. فالسالفة هي مو سالفة انه في فرق عمر، هو كبير بس ماكو فرق بينهم. يعني اتوقع الفرق بين شهد وجاسم بالمسلسل 6-7 سنين. هي صغيرة، هي عمرها 17-18 سنة بالمسلسل. اي 18. فالفرق بين عمر الدور وعمري سنة، فالدور مو كبير. احنا نبي نبين انه بالصدق في كذي، يعني بالصدق في ناس مثلا يحب واحدة منها لا لانه يشوفها صغيرة للحين ما شافت شيء، فيبي ياخذ البنية قبل لا تخترب من اللي قاعد يصير، فهمتوا؟ فهذا اللي نبي نوصله بس. ولا انه هذا مو هذا وهاب الصجي. انت وهاب، وهاب، وهاب UK عشان تفهمني. اذا وهاب hi hi miss you so much. فهذا اللي نبي نوصله من اللي احنا سويناه، فهمتوا؟ فيعني لا الدور صغير، لا شهد صغيرة على الدور، ولا جاسم كبير على الدور او صغير على الدور. هذا فهمتوا؟ فبس والله لأن وايد ناس سألتني عن هالسؤال، ان انتي صغيرة على هذا. انا شكلي صغير بالكاميرا بس انه هو صدق. لا صدقيني ما راح اقول لك. Hi وهاب، I miss you so much. Sorry ما عرفت، ما قمت اعرف منو الصجي منو مو الصجي. مو لابسه عدسات ولا حاطه ميك اب، هذا كله فلتر، هذا وجهي مو صجي، هذا فلتر. بس تعبت نفسيا. اسم المسلسل امي دلال والعيال، تقدرون تشوفونه على شاهد، وفي application اسمه مسلسلات تنزل الحلقات اول باول. نزلت الحلقة 15، نزلت على هذا الموقع اللي قاعد اقول لكم عنه. هو account اسمه مسلسلات، هي تنزل فيه هذا الحلقة. More more love you، والله more good luck. وشكلي راح اجيك UK، شكلي تقدر تقول بتخرج وبروح شي اصدمكم انا قاعد ادرس ب UK. راح نقطع تيك توك صدق. آخ، بنشوف وجهك بدون فلتر إن شاء الله soon. صارت فيك فوبيا من عقب ال fake account؟ اي fake account؟ اي، وايد قاعد اشوف fake account بحياتي، مستحيلين. اصلا تو ربعي يقولون لي ان في سالفه هبه fake accounts، اللي مثلا تكرهك او انه ما تحبك تسوي fake account، يكون zero followers، zero following و zero post، وتدش تطلع اللي بقلبها. تدرون ايش كثر عندي بال direct انا؟ يعني مساكين، صدق صدق مساكين. دش علي من account، صدق ايش دعوه؟ حياك الله. بيطردونا من بريطانيا، قلبوها. ترى صدق، والله صدق، يعني انا اذا جيت والموضوع صار تيك توك راح نسوي hype house، انزين، ب UK، مو اللي بلاي، اللي بلاي هذا كلش ما نشوفه بعيوننا، احنا غير راح نكون. okay، روحي قول حق امك تعالي. والله لهكر حسابك. زين، Pull me out the train. خلي هذا داش علي واحدة، انتي تقلدين فلانة وعلانة، رديت عليها شكرا. من صدقك؟ انا اخليهم بال request messages ما ارد، يعني هي تتم بال request وهي ما تدري انا شفت ما شفت. فاحب هالفقرة، انا شنو؟ ان انت قطيتي الكلام، صح وصلني، بس انه قاعد اضحك، بس ان انت قاعده على اعصابك تبي تعرفين انا قريته ما قريته. انا ما قاعد اسوي request عشان لا يطلع لها. اموت فيك، فيكي، يعني بالسعودي فيك. تهكر حساب منو؟ ها، اي حيل تري، ما قدرت ارد عليه. انا ابي شنو؟ في طبخات اماراتية؟ ما اعرف، فشلة. ترى شنو بخاطري؟ بخاطري شو اسمه، منسف. والله بخاطري منسف. رهف تحب رهف، شلون يصير؟ يصير كل شيء عندنا يصير. شفت الفيديو اللي دزيته حق ندوي؟ لا، ندى مو عندي بالدار. بس تم مكبوس ماكو، مكبوس في كبسة، كبسة مو سعودية. أبي وعانة ويع، لا تسولفون على أكل عاد، أنا طالبة sweet مو طالبة أكل. مو مركبة عدسات، هذا فلتر يا حياتي. لما راح تين بقول حق أمي تسوي لك منسف، وأبي منسف أردني أنا. ذقتي الكبسة السعودية؟ لا لا والله، أمي حاولت مرة تسوي منسف بس تعرف تسوي مقلوبة. أحب أكلات شي غريبة. أنت في الحلقة راح تحبين جاسم؟ ما أدري والله. الله، شي ولا باكر صدق جايني منسف. نبي فواز معاك بالبث. Aşkım, ne yapıyorsun? Ben seni çok özledim. Çok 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 çok. ما يبي يبلك حسابي، يبي يهكر حسابي. شنو أكثر مسلسل تحبينه؟ أنت أطرق بابي. ينيت، ايش هالمسلسل؟ أعصاب ترى. ليش تقول لها ما أبيك وأنت مالك شغل بالسالفة؟ أبي sorry، في ناس ما تتابع المسلسل. والله راح أقط عليك تم. يعني اللي يطالعون المسلسل التركي، هو تركي، اللي هو أنت أطرق بابي. والله ما كليت كبسة سعودية تصدقون. إن شاء الله ليت السعودية بروح أقوى مطعم حق كبسة وآكل. هم ما يقصدون بالصج انتي تحبين جاسم، انه بتحبين جاسم بالمسلسل. يبا تيك توك كل ال comments انتي وجاسم بتتزوجون. اقترحوا فيلم اتابعه. شوفي The Notebook اذا تبين يعني شيء رومانسي شوية. Oh my God، في video call قاعد. Please، اللي قاعد يدقون video call، انا live. انا live. ابي، what the heck؟ No F words، نفس التيك توك. تلعبين فيفا؟ ما العب فيفا. جت علي فترة كنت العب فورتنايت، بس انه بس خلاص. ما يي على MBC، ما يطلع على MBC. رهف، نعم، شنو؟ Kapımı çalma. Evet. Ben bu diziyi çok seviyorum. اي، انا live، ف please. يعني شنو قاعد تقول؟ شنو حمني؟ قطة شنو؟ ما فهمت. شنو شعورك لما تشوفين الرصيف؟ اتوتر، والله قاعد اتوتر. ديما، المهم قمت اتوتر من كل شيء، مو بس الرصيف. I did a die between. المهم، لا نرد نبطل سالفة الدعمة، لأنه بس خلاص، يعني بروحي مصابة أنا بريلي الحين. لا، ما قاعد أسحب والله. إيه، ما قاعد أسحب والله، بس أنا في أشياء قاعد توصل لي فوق. ديما، ما له شغل، ويع، ما له شغل. يا شو اقول؟ لا تفلصين. ابي، راح الفلتر وطلع الوجه الصجي. الوجه الصجي لازم ما يطلع حق احد، so please no. وهي تصفر فيها. ما ادري اذا قطة ولا لا، ما عرفت اتعامل معك. فطست، حتى انا فطست، فطست على نفسي حيل. رهوف، انا اذا ذم ما ادري شنو، انت البطلة، ايش رايك؟ الله، يلا خلينا نسوي فيلم. ودي اخرج، صدق ودي اخرج شيء الناس تبيه بالكويت يصير، بس المهم، شكرا عيونك الحلوة. قريب يا روحي، تم. بس خلاص، راح اخليكم تشتاقون لي. اذا رحت ادرس برا راح تشتاقون لي، بس ما راح تشوفوني بالتلفزيون. كم شهر واتخرج انا؟ ما ادري، بس انا بتخرج. اي، انزين، اي حياتي، احبك واحب الكل. تعالي عمان. يبا والله بي كل مكان. قلت لكم بسوي شي رحلة حق كل الدول اللي فيها ناس تتابعني. وتقولين المهم وتسكتين، لأن ولا شيء. ايش فيك على Şarkımız neydi? Aşk bir kahkaha senden duyunca daha güzel. Sevmek bir dokunuş. Bu bizim şarkımız. متى بتقصين شعرك؟ السبت، قالت نورة بال live بعد. السبت ان شاء الله بقص شعري. تكفين درسي في UK. ضمن الخطط، يعني براسي UK، بس ما ادري، صدق ما ادري. راح توهقون. ما تعرفين شنو تبين، حتى التخصص اللي انت كان ببالك لما تصيرين 12، لما تصيرين يعني grade 12، عشان احاكيكم بكل هذا، راح توترين، راح تنسين انت شو تبين اصلا. الاحد تصوير عيل، احد شنو تصوير شنو؟ انتي رديتي live؟ للحين؟ Hi. Marketing وعندنا بتطلعين افكار خيال، اعرف مخك وايد. ترى لحد الحين business marketing انا، بس ما ابي ادرس بالكويت، مو عشان شيء، بس احس مو شخصيتي، مو انا اذا درست هني، واذا درست بالكويت وايد راح اهد دراستي عشان الشغل، وانا تصويري وايد لويا. فاذا قعدت هني وكنت قاعد ادرس بالكويت ومثلا رفضت شغل وايد راح اتحسف، اذا كنت برا راح انسى، فهمتوا؟ ابي ما ليش قاعد اقول شي بال live، بس انه عشان صدق يكون في ناس قاعد تحس فيني. احنا شغلنا شوي صعب لانه يكون فترات طويلة التصوير، يعني عادي ياخذ المسلسل من شهر لشهرين لثلاثة. زين، فاذا كنت هني وابي اركز على شغلي وبنفس الوقت الجامعة ما راح تضبط، لان الجامعة مو نفس المدرسة، في جامعات ما راح تطوف لي. عشان كذي ابي اطلع برا اخلص دراستي وارد اكمل مجالي ك social media. راح اكون موجودة، account ي موجود، سنابي موجود، راح اصور كل شيء، يعني بالعكس راح اقول لكم، يعني راح اوصل لكم ال experience حق الناس اللي تبي تجرب ال experience اذا انا جربته ان شاء الله. فوالله بس صح، اذا كذي عندنا الافكار ما نسمح لك برا. والله انا ما ابي، انا اخاف ادرس برا، بس انه حلو ان الواحد يجرب شيء جديد، يعني راح يصير 50% دراسة 50% experience جديد، فهمتوا؟ احس كذي، احس ودي يصير كذي، هذا شيء مبدئيا. شلون الدراسة معك؟ والله وايد زين الاونلاين، وايد سهالات لحد الحين. احس انه ان شاء الله اذا كلنا كملنا على اللي احنا قاعد نكمل فيه راح كلنا راح يعني نطلع بمعدل زين. احنا صراحة مازجين حدنا لان احنا خلاص grade 12 خريجين seniors. انا حي ما عاد ندرس اي شيء، حياك. بس شنو بتدرسين؟ ما يهمني المكان كثر ما انه يهمني انه راح اكون انا مرتاحة بالقعدة هناك، كثر ما انه يهمني انه راح ادرس المجال او التخصص اللي انا ابيه. حلو انه برا، بس انتي تحبين الكويت. لا تبكيني، تعودتي على كل اهلك هني وربعك بالكويت، صعب شوي، بس اذا دراسة كل شيء سهل. صدقيني مستحيل احد يحب يعني يقعد هني كثري، او مستحيل احد مثلا يكون ابي انا اسافر 15 يوم انطر متى ارد الكويت، ولا لا صدق ولا يعني انا متى اعرف انا ايش كثر احب الكويت لما انا اسافر، لانه بس انه يصير فيني okay السفرة حلوة ووناسة ومستانسة وكل شيء، بس انه ابي ارد خلاص بس شبعت. فصدقيني اذا رحت درست برا فجأة وفي دول يعني لازم تتمين قاعدة هناك وما راح يكون في عطل وايد حسب انتي بتردين ولا لا، اخ قلبي. بس انه راح ابطل live، كني داقة عليكم واحد واحد FaceTime، انتوا لازم نتخيل انه كذي. اكثر من تخصص ببالي، بس انه يعني اللي ماخذ كل ميولي ال business. شكو الحين علي نجم، شكو الله هذا قاعد ينصك. ولا تقعد عند عيالها؟ كانت قاعدة بس خلاص شبعت. صدق؟ اي طول الوقت قاعدة عندهم. تقول تخيلي انت ما طافت، يعني بتجيبي ال baby بتحطه هني فوق الفراش. جنابة. عادي. نظفتوهم؟ ايه. شكو مثلث. ايش قاعد تقولين انتي؟ شارجة، بحرين، قطر، ما ابي دول خليجية. ادري تصدقين انا فكرت بدبي، يعني بالامارات، بامارات ماكم، بالامارات عامة، يعني على اساس ان اكون قريبة، بيني وبينكم 45 دقيقة، اي شيء اي شيء ولهت عليكم راح اعطي لي تذكرة واي. رهف الإعلام حلو. أمي تبيني أدرس إعلام، بس أنا أبي business. أنا مخي مو عشان شيء، والله مو هياط، بس إن أنا مخي حلو بال business. وجهي وجهي هذا قاعد قط على وجهي، كان يصير فيني وجهي black. اقرب لك ونقدر نجي هم، صح؟ انتوا تيوني كل weekend، واذا ما جيتوا انتوا انا اجيكم كل weekend. روان كاهي. بنتك السوداء مخليتها؟ وينها؟ كانت نايمة بكبتك، تخيلي. ادري، مرتين طلعت قاري ارد هي عند الباب. ليش تكذبين؟ انت ما راح تروحين تدرسين برا، انت عالمة غيب، استغفر الله العظيم. شنو انت شنو عشان انت تقولي لي انا بدرس برا ولا لا؟ حلو ان الانسان يخطط لقدام. انا ما قاعده اقول بس الحين بطق تذكره وبروح ادرس برا، ترى انا still انا باول course، ف still عندي وقت. فانت لا تخططين لي بكيفك ولا تكذبيني، لان اكثر شيء اكرهه بالدنيا احد يكذبني. اوف no. والله قاعد اقرا، بس انه ما شاء الله ال comments وايد، فعشان كذي ما قاعد يمديني اقرا. ما قاعد اسمع صوتي، قصري هذا. امي قاعد تشوف ال live وانا قاعد اسمع صوتي. رهف تبي تشيل التقويم وانا ما ابي رهف تقص شعرها، وانا ما ابي رهف تدرس برا الكويت وانا ما ابي. ايش قاعد تقولين؟ اذا درست بالامارات ما راح ادرس بدبي، راح ادرس بالشارجة. وين غير UK؟ كنت فاكرة امريكا، UK، هذيل اللي برا، او كندا. خاطري ما ادري ليش حابة كندا، صدق وايد حابة كندا. او تلفوني بيطفي مع انه شحنه كان شبه full، او انه طبعا عادي تشوفون وجهي بدون فلتر مع فلتر كيفكم، او انه شو اسمه دول خليجية نفس ما قالت ديما، نفس الشارجة، بحرين كذي. ليه مو الكويت؟ انا اكيد يعني مردي حق الكويت، فهمتوا؟ اذا كنسلت كل هذا مردي حق الكويت. نيويورك نيويورك، الله. ترى لو ادرس بنيويورك ما راح ادرس، راح اطلع بس. اجمعين يا رب. صدق والله يعني اي احد الحين ب12 خريج خريجة، فكروا عدل، اخذوا قرارات جريئة، لان احنا هالمرحلة من العمر يعني ما راح نعيشها الا مرة. فاذا انت ما خذيتي قرار جريء الحين، متى بتاخذينه؟ بالجامعة؟ بعد الجامعة؟ بعد الجامعة وظيفتك، او انه بتكملين دراسة. فنصيحة، فكروا عدل، درسوا الشيء اللي انتم تحبونه. شنو بعد؟ سووا الشيء اللي انتم تحبونه. يعني انا بالذات بتخصصي ما قاعد اسمع من الناس، قاعد اسمع من الناس من بشيء واحد، وين ادرس؟ هني قاعد اسمع من الناس. بالتخصص لا، لان انت اللي بتدرسين. بس والله حبيت اقول لكم هالشيء لان في comment حدا غريب. هذا علم مصر. اذا علم مصر ودي ادرس بمصر، لان انا وايد احب مصر، بس مو شخصيتي، يعني ما راح اقدر اتأقلم احس. اي صح ان الحين بنات الجيل هذا شلون يعني؟ شلون شي قلتي انتي؟ رهف شكلك اصغر من عمرك. تخيلوا ان هالوجه بعد كم شهر بيصير بجامعة. عادي تصورون ال live، الأسئلة قام تتكرر مليون مرة. ايش رايك تدرسين في السعودية؟ ان شاء الله، ليش لا؟ درسي بالكويت بس. يا جماعة ترى أنا ما رحت درست الحين برا. زين، ما رحت درست الحين برا، انا قاعد اخطط معاكم، قاعد ناخذ راي بعض عادي. اي اعرف هالمنطقة بس ما اعرف اقول اسمها. شنو التخصص؟ قلت لكم مبدئيا تفكيري اكثر شيء على ال business. طلبتها حلو صح؟ اي طلبت انا، دشي طلبات وعطيني. زين طلبي. من وين طالبين؟ انا عصير تايم، بس انه في limit، انت اذا بتطلبين بس شيء تشربينه شوفي انه limit اقل. شوفي مالنا. شو اسمه؟ ما ادري. لا مالنا مو مالنا حدا تشكني. مبروك التخرج مقدما، والله يوفقك يا رب يا رهف. شكرا، الله يبارك فيكم، ومبروك حق كل ال seniors اللي الحين، ومبروك حق الناس اللي تخرجت وبلشت دراسة او انها قدمت وانقبلت. business يعني إدارة أعمال تقدرين تقولين، وفي أكثر من تخصص داخل ال business، يعني في business marketing، في وايد أشياء، بس أنا اللي أبي marketing عشان شي تركيزي عليه هو بس. وي شنو؟ لازم دينارين. أنت مالك مو بدينارين؟ Not ready to die, I am. Pull me out. حاطة ميك اب حركات. مو حاطة. بركات. لأن طلعت أتمشى، طلعت بالقاري، فليش أحط؟ انزين خلينا نغير موضوع الدراسة، أن في ناس وايد ما تحب هالموضوع أدري. مسلسل أمرخ لا انعرض في القنوات الليبية، باركولي. مبروك، مشاهدة ممتعة. هذا هو كبير ما أدري شنو، آخر شيء مو راضي. شنو عندهم انزين؟ برد أو شيء؟ شوف. أجمعين يا رب. شكرا، لا تقولون كلام كذي وايد. سويت لي هالحركة اللي ترفع لك ايدها وتشيليني. يعني شيليني كلبة. وريهم حبيبتي. شوفي sweetie انه يكون شي خفيفة وبرد او شي. Hi baby، hi. تكرهني تكرهني، اذا شلتها وانا قاعدة ما تحبني. Hi baby. يا جماعة شفتوا ام هذه توها ولدت اليوم. Baby عندك اخوان وخوات؟ خلاص روحي خلك. وي سبيت. ما حد سمع. علق؟ إيه الحمد لله. الحيوانة ما تحبني أشيلها وهي وأنا قاعدة. أنا شنو عندي حساسية من القطاوة، لأن كل ما أشيلها كوكي أقوى واحد. الكلب هذا أموت عليه. ليش 3؟ ليه؟ أنتي قلتي ماكو أقل. يما صوتي قاعد أسمعه. ليش سودة؟ بعد هي سودة، ايش هالعنصرية؟ ترى قطوة ايش فيكم؟ Not ready to die, not yet. Pull me out the train. راهو فقست ما راح أسوي. شنو رفيف؟ تلفون روان. ديما. واي حتى الكرسي قام يرد. شلون قالت كذي هذه؟ ما ادري قالت كذي. اي. حيوانة. صدمتني حيل، بموت. ما ادري ايش دراني عنكم، ايش كاتبين. حد قاعد تفلصين. I'm ready to die. بتصيحين على وشو؟ ثواني بس لأن حدي منقزة. شلون تطولين اظافرك؟ صايرة ما اعتني باظافري، وايد يتكسرون صايرين، يعني مافالا ما قمت استعملها، فاستعملها مافالا لأن حده زين. Song please. اسمها Train Wreck. Train Wreck. روان، ايش دعوة؟ 58 minutes، ايش دعوة؟ Guys، خلونا نكتب احبك بال comment، والله انا اموت عليكم كلكم. رنودة نايمة، معدلة نومتها حق الاونلاين، هتنام مبكر، تقعد مبكر. يا جماعة، اللي يصير بال live يتم بال live، ما ابي ابطل live جديد المرة الجاية وتجيبوا لي طاري الطيحة، sorry الدعمة، please. عادي، ما راح نتعلم الا لما ندعم ونندعم. رهوف، في امبولات حق الشعر عندكم بوتيكات خيال، بصور لك اياه، دزيلي اياه او دزيلي ال SKU ماله. صار كم؟ 12، grade 12. اقول يا زينك بس، شكرا رهف. نعم، لا حد يقول رهف، ترى تخرعوني. ما عندي علم اذا في جزء ثاني من امر اخلاق او لا. زين، بما انه قاعد يطيح لي قاع وتلفوني بيطفي، فحان الوقت ان اصك ال live. شكرا على هال live الجميل، استمتعت معاكم. دشيت وجهي حده تعبان وتوني قاعدة وما صحصحت حتى، بس انه يلا مو مشكلة، سولفنا شوي. يقولون طيحتين، طيحة واحدة، الحين بيخلص. طيحة واحدة مو طيحة، دعمة كانت، ف please no. أنا عانيت مع ال brake، القاري ما كان قاعد يسوي brake، فعشان أنا أنقذت موقف ترى، عشان ما أدعم السيارة دعمت الرصيف. إذا دعمت الرصيف كذي سوت فيني، يعني لو دعمت السيارة الله لا يقول. أحسن فكة. Okay okay نورة، okay okay. شفتي من لقى أحبابه نص أصحابه؟ أنتي، أي مو أنا. ليش نغزات بال live؟ وأنا حيل استمتعت حبي، وإحنا حيل استمتعنا. المهم يا جماعة، شكرا على هال live الجميل، والله صدق حيل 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 استانست معاكم. كنت محتاجة ان اغير جو شوية، سولفنا، ضحكنا، تغشمرنا، سالفة حتى عن الدراسة. فان شاء الله باكر طيحة واحدة please، قعدت اذوني ترى. ان شاء الله باكر اذا كنت فاضية راح ابطل live، حتى لو بنفس الخلقة الجميلة، نفس الشي الشكل بالضبط. بس والله ايش فيكم يا جماعة، ترى نورة رفيجتي مو لهالدرجة. المهم bye، good night guys. انتي فواز.